دابا شباب غادي نحاولوا نتعرفوا على العلاقه ديال لا ديستونس داغي باش نبداو نحسبوها، وكذلك نحاولوا نبرهنوا ونبينوا كيفاش حصلنا على هاد العلاقه. La distance d'arrêt, elle dépend de l'énergie cinétique, de la force de freinage, de la décélération et du travail développé lors de freinage. يعني لا ديستونس داري ديال واحد الفييكول، مسافه التوقف ديال واحد العربه كيدخلوا فيها 4 ديال الحوايج. لينيرجي سينيتيك هي الطاقه الحركيه ديال ديك العربه، العلاقه ديالها او سي كتساوي 1 على 2 ام فوا في او كاري. لا فورس دو فريناج هي القوه باش دار لينا الفريناج، العلاقه ديالها اف كتساوي ام غاما. دو لا ديسيليراسيون هي الوقيته ملي كنقصوا لا فيتاس، غاما كتساوي جي اف. دو ترافاي ديفلوبي هو الشغل اللي كيوقع لينا، الوقيته ديال الفريناج دبليو ايكال اف دي. يعني من خلال هاد لي 4 فورميل، هاد 4 ديال العلاقات، غادي نلقاو العلاقه ديال لا ديستونس داري. اول حاجه نشوفو هي لينيرجي سينيتيك. لا فورميل ديالها كيف قلنا او سي كتساوي 1 على 2 المواتي ديال لا ماس، 1 على 2 في ام في او كاري. يعني او سي كتساوي المواتي ديال لا ماس فوا في او كاري، افيك ام هي لا ماس دو فيكول اون كيلوغرام، يعني الوحده ديالها اون كيلوغرام. في هي لا فيتاس دو فيكول اون متر بار سكوند، يعني الا كانت عندنا لا فيتاس عندنا حنا في الطريق كنحسبوها بالكيلومتر بار اور، يعني كيلومتر في ساعه، يعني ضروري خصنا نردوها لام بار سكوند. والانرجي سينيتيك اللي هي الوحده ديالها، وحده القياس اللي معروفه عالميا، هي اون جول. فيما يخص الانرجي سينيتيك كنا ديجا شفناها. الانرجي سينيتيك قلنا هي الطاقه الحركيه ديال داك لوبجي. وخدينا مثال بالسياره، قلنا مثلا الدومين ديالنا خدينا السياره، ان الانرجي سينيتيك كتغير على حساب الوزن وعلى حساب لا فيتاس. كل ما تزاد الوزن وكل ما تزاد لا فيتاس كل ما تزاد الانرجي سينيتيك. دابا غادي نشوفوا لا ديسيليراسيون دان فيكول. شنو هي لا ديسيليراسيون؟ La décélération est une réduction de la vitesse du véhicule dans une unité de temps. يعني هي لا ديسيليراسيون شنو هي ملي كنقص من لا فيتاس في واحد الوقت. يعني ملي كنكون غادي مثلا بالعربه ديالي، ملي كنبغي نوقف شنو كندير؟ كنحيد رجال لا بيدال داكسيليراسيون وكنحط رجال لا بيدال دو فران باش كنقص من لا فيتاس. ديك الساعه الا بغيت نوقف كنوقف. هذيك هي الديسيليراسيون. لا ديسيليراسيون هي العكس ديال لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون كنابوي على لا بيدال داكسيليراسيون، يعني كنورك على لا بيدال داكسيليراسيون باش كنرفع من ريجيم موتور، بالتالي كتزاد لا فيتاس. في الديسيليراسيون العكس، كنحيد رجلي على لا بيدال داكسيليراسيون باش كيهبط ليا الريجيم موتور، وكنورك على لا بيدال دو فران باش كنقص من لا فيتاس. وديك الساعه بغيت نوقف. الرمز ديالها كنرمزو ليها بكاما، اي اكسبريمي اون متر بار سكوند او كاري، يعني وحده القياس ديالها هي المتر بار سكوند او كاري. العلاقه ديالها غاما كتساوي جي اف. جي اي لاكسيليراسيون دو لا بوزونتور كتساوي 9.81 متر بار سكوند او كاري. لاكسيليراسيون دو لا بوزونتور هي السرعه او التسارع ديال الجاذبيه. اف اي لو كوافيسيون داديرونس، يعني هاد اف هي معامل الالتحام، هذاك الالتحام اللي كيكون بين البنو وبين سطح الارض. Remarque, la décélération est fonction de l'efficacité de freinage, force exercée par le conducteur et de l'adhérence des roues au sol. Le blocage des roues doit être évité car la valeur de décélération diminue. Il y a passage de l'adhérence au glissement, le véhicule devient impossible à contrôler. قال لك هنا في هذا الرومارك هذا، قال لك الديسيلاسيون يعني على حساب الفعاليه ديال سيستم الفريناج. اول حاجه على حساب السيستم الفريناج كيفاش داير، يعني ليطا ديالو الميكانيكيه، على حساب لي كوموند مثلا واش مزيانين، مثلا لا بريسيون واش عندنا في السيركوي مثلا، سواء البنوماتيك سواء البريسيون او البريسيون هيدروليك، على حساب مثلا لي بلاكيت او لي فيلود مثلا الحاله كيفاش دايره الحاله ديالهم. وكذلك على حساب ديك لاكسيون اللي كيدير السائق، هذيك الحركه اللي كيدير السائق، خصو ضروري يدير هذيك الحركه باش يابوينا على لابيدال.
وكذلك حتى الحاله ديال لي بنو، يعني كيفاش دايره ليطا ديال لي بنو، واش محيين، وكذلك حتى ليطا ديال سطح الارض، على حساب مثلا سطح الارض كيفاش داير، واش كاين الزيت، واش كاين الماء، واش كاين الثلج، واش في غودرون، واش بيس، يعني على حساب هادو كيدخلوا لنا في الديسيلراسيون. وقال لك هنايا البلوكاج ديال ليغو خصنا نتجنبوهم. علاش؟ لان لا فالور ديال الديسيلراسيون كتنقص، يعني ديك القيمه ديال الديسيلراسيون كتنقص. علاش كتنقص؟ لانها ما كتبقاش كونترولي الفيوكيل ديالك، يعني العربه ديالك ما كتبقاش تحكم فيها. ملي كيزلقوا لك الرويد ما كتبقاش تحكم في العربه ديالك. يعني هنا لا فيتاس كتبقى، يعني ما كتنقصش لنا لا فيتاس، يعني كتنقص لنا ديك الديسيلراسيون. واضح؟ دابا غادي نشوفوا لا فورس دو فريناج. La force de freinage exprimée en newton est égale à la masse du véhicule en kilogrammes multipliée par la décélération en mètres par seconde au carré. La force de freinage هي ديك القوة ديال الفريناج اللي كتوقع على مستوى البلاكيت او الدياسك او لا لي ماشوار او لي طومبور. كنرمزوا ليها اف ماجيسكيل. وحدة القياس ديالها هي نيوتن. كتساوي لا ماس ديال الفيوكيل مضروبه في الديسيلراسيون. يعني العلاقه ديالها هي اف كتساوي لا ماس فوا الديسيلراسيون. اف وحده القياس ديالها هي نيوتن. لا ماس وحده القياس ديالها هي الكيلوغرام، والديسيلراسيون وحده القياس ديالها هي ام اللي هي متر بار سكوند او كاري. D'abord, غادي نشوفوا le travail développé lors du freinage. Le travail développé en joule lors du freinage du véhicule est égal à la force de freinage en newton multipliée par la distance en mètres parcourus lors du freinage. Le travail développé شنو هو داك الشغل اللي كيوقع لينا في ديك المسافه ديال الفريناج. كنرمزوا ليه ب دبليو، الوحده القياس ديالو بالجول. شحال كيساوي هاد لو طرافاي ديفلوبي؟ كيساوي لنا لا فورس دو فريناج، لا فورس دو فريناج مضروب ملتيبلي فاش؟ في لا ديستونس ديال الفريناج اللي كتقطعها هذيك السياره ولا ديك العربه باش تفراني. يعني العلاقه ديالو هي دبليو كتساوي اف فوا دي. اف هي لا فورس دو فريناج والدي هي لا ديستونس دو فريناج، والدبليو هي لو طرافاي ديفلوبي. الوحده ديالو لو طرافاي الوحده القياس ديالو هي الجول. اف الوحده ديالها هي لا فورس هي نيوتن، والدي وحده القياس ديالها هي المتر لا ديستونس.